البنت الشبعانة في بيت أهلها عمرها ما تخلي كل تركيزها على حد غنى والسلام، اللي تربت على الكرم عمرها ما تقدر تعيش مع واحد بخيل، اللي عاشت مع أب بيحترم والدتها عمرها ما تقدر تعيش مع أي حد يقل من قيمتها، اللي عاشت في بيت صيانته تكفي الجميع عمرها ما تقدر تعيش في بيت يرد المحتاج. بنت الأصول هي اللي بتطلع من بيت أهلها عارفة اللي ليها واللي عليها كويس جدا، لا بتقبل الغلط وقلة الأصل ولا هتقبل أي غلط في حياتها لأنها اتربت على كده، وأعتقد إن مفيش أحلى وأجمل من كده أصلا. عارف البنت اللي تتعلق بيك بسرعة واللي تسمح كلامك وتخاف على زعلك وترخم عليك وتتلمض معاك علشان تضحك، اللي بتفضل تناكف فيك وتجيب لك أمراض الدنيا كلها بسبب غلاستها، ولما تعمل حاجة تضايقك تيجي وتتأسف لك، ولما انت تعمل حاجة فيها وتضايقها تسامحك على طول، مجرد ما تقول لها حاجة ترضيها، اللي بتبقى زعلانة قوي أول ما تشوفك وانت تبص لها يروح الزعل في ثانية، تحلف 100 مرة انها خلاص هتبعد بسبب حاجة انت عملتها وزعلتها، اول ما تتكلموا وقلبها يقول لها لا مش هنقدر ولا نعيش وهو بعيد، اللي بتخاف عليك زي ابنها بتغير عليك من اي حد، نفسها تكمل حياتها وعمرها كله معاك ومستعدة تتغير ليك، هي دي تعوضك عن الدنيا كلها، اوعى تبعد عنها وخلي بالك منها وحافظ عليها علشان عمرك ما هتلاقي حد زيها.